مغامرات نجم البحر وسكرية السلحفاة. كانت هناك يوما في بلاد المياه الزرقاء، حيث يعيش نجم البحر الصغير ذو العينين البرقتين وذيل من نور. كان نجم البحر يمتلك خيالا كبيرا وشغفا حقيقيا بمعرفة كل أسرار البحر. في يوم مشمس، قرر نجم البحر أن يتجول في حديقة البحر ذات الأشجار الطويلة المزخرفة، حيث تهتدي به متنفسة من الحيوانات البحرية الصغيرة. وبينما كان يستمتع بالمناظر الجميلة، قابل سكرية السلحفاة ذات القلب الكبير والجسم القوي. كانت سكرية مشهورة في كل أجزاء البحر بمعرفتها العميقة بأسرار المحيط. قال نجم البحر متحمسا: مرحبا، سكرية السلحفاة. هل يمكنك أن تأخذيني في رحلة عبر البحر؟ أريد أن أتعلم منك كل شيء. ابتسمت سكرية وقالت: بكل سعادة يا صديقي. ولكن يجب أن تكون شجاعا ومستعدا لمغامرات كثيرة. انطلقت سكرية ونجم البحر في رحلة مثيرة. أول محطة كانت في حديقة المرجانية، حيث الألوان الزاهية والأسماك الملونة ترقص في النور. أخذت سكرية نجم البحر بيدها وقالت: انظر يا صديقي، هذه أسماك من أحلى الألوان. هناك الأسماك النحيفة، والأخرى السماكية الأكثر جمالا. ثم انتقلوا إلى كهف اللؤلؤ، الذي يعد سررا ومظلما. كان نجم البحر خائفا، ولكن تذكروا كلمات سكرية: لا تكن خائفا. سحب نفسه إلى الأمام واكتشف مع سكرية كنزا من اللؤلؤ اللامع. قرروا أن يأخذوا لؤلؤة صغيرة هدية كل حيوان في الحديقة. لكن الرحلة لم تكن خالية من التحديات. حينما كانوا يصلون إلى مضيق العواصف، واجهوا تيارات مائية قوية. هناك تعلم نجم البحر كيف يسبح مضادا للتيار واستخدامه كفرصة لتقويته. قالت له سكرية: الحياة مليئة بالتحديات، ولكن يجب أن تتعلم كيف تتغلب عليها. بعد أن عبروا المضيق بسلام، صلوا إلى جزيرة السماء الزرقاء، حيث تعرفوا على مجموعة من الدلافين المرحة. فتحت الدلافين قلوبها وساعدتهم في التعرف على التناغم والحب بين جميع الكائنات البحرية. كانوا يغنون ويرقصون معا، وتعززت شجاعة نجم البحر وثقته بنفسه. في يوم من الأيام، عند مسار عودتهم، شعروا بوجود هجوم من قنديل البحر. كان قنديل البحر غاضبا بسبب الضوضاء التي أحدثتها الدلافين. حاول أن يلقن نجم البحر وسكرية درسا عن الهدوء. صرخ نجم البحر: نحن نعتذر يا قنديل البحر. نحن هناك لنساعد ولا لنؤذي. لن نتسبب في إزعاجك مرة أخرى. تفاجأ قنديل البحر بلطافتهم واعتذر لهم أيضا. تعلموا أن التواصل يمكن أن يحل النزاعات. بمرور الأيام، بدأ نجم البحر وسكرية السلحفاة باكتشاف كل زوايا المحيط. ذهبوا إلى حديقة الأصداف الكبيرة، حيث كانوا يجدون أصدافا متنوعة وبأحجام مختلفة. وإذ أنسدت الأصداف أمامهم بشكل مبهر، سافر نجم البحر بخياله إلى عوالم جديدة يتخيل كيف تخبره الأصداف بقصص قديمة عن بحارة ومخلوقات بحرية عاشت في عصور سابقة. قام نجم البحر بسرد هذه القصص لأصدقائهم في الحديقة، مما أضاف جوا مليئا بالحماس. وفي مغامرة أخرى، زاروا حيث كانت المخلوقات السحرية تتراقص بسرعة حول نجم البحر وسكرية السلحفاة. كانوا يعلمونهم كيف يمكن للقصص والألوان أن تظهر الجمال في كل شيء، وكيف يمكن أن تعبر الألعاب البيضاء عن مشاعر عميقة. وأخيرا، عادوا إلى حديقة البحر، حيث اختار نجم البحر أن يظل ليعلم كل حيوانات البحر الأخرى عن أسرار البحر. جمع الأصدقاء حوله وتحادثوا عن مغامراتهم. قال نجم البحر:
لقد علمني الكثير. يجب أن نكون شجاعين ونستمع جيدا لبعضنا. كل منا لديه شيء هام وهم. في تلك اللحظة، عندما أدركت سكرية أنها تغادر قريبا إلى موطنها، أهدت نجم البحر لؤلؤة جميلة. قالت: هذه تذكرة لك، لتذكر دائما أن المغامرة ليست فقط حول الاكتشاف، بل عن الأصدقاء الذين نلتقي بهم. شعر نجم البحر بتأثير الرحلة التي خاضها، وأنه لم يعد مجرد نجم بحر صغير، بل أصبح معلما وصديقا كل من يعيش في عالمه. وبفضل سكرية السلحفاة، أصبح لديه شغف لمساعدة الآخرين وإلهامهم لاستكشاف أسرار البحر أيضا. وهكذا، وجد نجم البحر نفسه مفعما بالطاقة والإبداع، بينما كانت سكرية السلحفاة تسبح بعيدا، تاركة له ذكريات جميلة، وقوة الحكاية التي سيشاركها مع الجميع. ابتسم نجم البحر ونظر إلى السماء، وعرف أن مغامرات جديدة بانتظاره.